السلام عليكم أبنائنا الطلبة. هذه المحاضرة من سلسلة محاضرات في موضوع Design of Machine Element, Design of Keys and Coupling. Part 3 Exercise. عندنا هذا السؤال: Design and draw a protective tube of cast iron flange coupling for a steel shaft transmitting 15 kW at 200 RPM. and having an oilable shear stress of 40 megapascal. The working stress in the bolt should not exceed 30 megapascal. Assume the same material is used for shaft and key and that crushing stress is twice the value of its shear stress. The maximum torque is 25% of greater than the full load torque. The shear stress for cast iron is 14 megapascal and crushing stress on the bolt 17 megapascal. هذا السؤال يطالب من عندنا تصميم protective tube flange coupling. flange coupling النوعية المغطاة، معطينا الباور ومعطينا عدد الدورات، معطينا أيضا الأولبل شير ستريس للشفت، ومعطينا الوركينج ستريس المقصود به هنا أيضا شير ستريس للبولت، ومعطينا الشفت والكي نفس المعدن، والكراشنج ستريس ضعف الشيرنج ستريس اللي هو 40 هنا، ويقول لك الماكسيموم تورك 25% أكبر من الفول لود تورك. معطينا الشير ستريس للكاست ايرون، معطينا الكراشنج ستريس للبولت. إذن هذه المعطيات عندنا هنا، وننتبه أنه تي ماكسيموم يساوي لنا 1.25 تي مين. في البداية احنا نحتاج أول قيمة نحتاجها في هذا الموضوع هو التورك. التورك نطلعه من قيمة الباور. الباور موجودة عندنا، نعوض بالمعادلة نوجد نتيجة الباور أو نتيجة التورك، تورك مين، وهذا التورك نستخرج من عنده قيمة تي ماكسيموم أو الماكسيموم تورك أعلى قيمة، نضربه في 1.25 اللي معطاة بالسؤال، يطلع عندنا الماكسيموم تورك هو هذا اللي راح نستخدمه في تصميمنا للأجزاء المتبقية. من هذا أول ما نبدي أنه لازم نستخرج قيمة الشفت، الدايمتر مال الشفت. نستخدم معادلة السترينث، الأبعاد كلها موجودة، فقط الدايمتر مجهول. نعوض هنا عن القيم، تطلع لنا قيمة الدايمتر تطلع 48.4. نقربها إلى الستاندر، أقرب ستاندر اللي هو 50 ملم. نبدأ بالجزء الأول هو Design for Hub. ناخذ الدايمتر الخارجي دي كابتل، دايمتر خارج الهاب اللي هو يساوي 2 دي دايمتر مال الشفت، نطلع قيمته، نطلع الطول أيضا ال موجود، وهذا كليته موجود بالمخطط الستاندر للفلانج كوبلينج. أيضا 1.5 دي نطلع قيمة الدايمتر. بعدين نجي نتحقق من قيمة الشير ستريس الناتج من هذه الأبعاد، من وجود تورك مسلط على الأبعاد للهاب. فنشوف القيم اللي تطلع لنا، يطلع لنا الشيرنج ستريس 4.86 ميجا باسكال. هذا هو أقل من القيمة المعطاة بالسؤال اللي هي 14. بما أنه أقل لكن نقول the design of the hub is safe، يعني تصميم الهاب آمن. الجزء الآخر هو the key design for key. بما أنه القيمة المعطاة للكراشنج ستريس للكي تساوي لنا ضعف الشيرنج ستريس، إذا نقول سكوير كي. نروح للتيبل for 13.1 وعندنا الشفت 15 ملم، فنوجد أنه قيمة الدبليو هي 16 ونعتبر التي أيضا 16، يعني يصير عندنا الأبعاد مال الكي 16 في 16، والL هي نفس طول الهاب اللي 1.5 دي
مثل ما طلعناها بالهاب. يبقى عندنا أنه نتحقق من قيمة الشير ستريس. عندنا تحقيقين. أول مرة الشير ستريس، نبدي بالمعادلة مال الشير ستريس في الأبعاد موجودة، نشوف الشير ستريس الناتج من هذا التورك ايش قد يساوي، نلقى قيمته. هذه القيمة تطلع لنا 29.8. وأيضا نعيد نفس المعادلات بالنسبة للكراشنج ستريس، نفس الإجراء، معادلة الكراشنج، أيضا نطلع قيمة الكراشنج. نجي نباوع للقيم اللي طلعت لنا، أو ننظر للقيم اللي طلعت لنا، نشوف هذين القيمتين اللي طلعن هن أقل من القيم المعطاة بالنسبة للكراشنج ستريس والشيرنج ستريس، لذلك نعتبر the design for key is safe، يعني تصميم الكي. الجزء الآخر هو design for flange. نحتاج البعد TF حسب الستاندر هو 0.5D، دايمتر مال الشفت تطلع لنا القيمة مالته بهذا الشكل. ونجي أيضا نتحقق من الشيرنج ستريس للكاست إيرون اللي مصنع من عند الفلنج، فنجي نعوض عن القيم بهذا الشكل، ونوجد قيمة الشيرنج ستريس للكاست إيرون، نوجد 2.5 ميجا باسكال. هذه القيمة هي أقل من القيمة المعطاة بالسؤال اللي هي 14 ميجا باسكال. إذا نعتبر the design of the flange is safe، تصميم الفلنجة هو تصميم آمن. يبقى احنا نحتاج بعدين للفلنجة بعد. البعد هو الدايمتر الخارجي D2، أيضا موجود بالمخطط الستاندر للفلنجة، يساوي 4D، وتطلع قيمته 200 ملم. بما أنه احنا عندنا بروتكتيف تيب، إذا نحتاج التي بي فقط. هذا البروتكتيف تيب نحتاج التي بي اللي هي 0.25D، وأيضا نطلع قيمتها، لذلك نكون صممنا الفلنج. الجزء الأخير هو design for bolts. نعتبر ال D1 هي nominal diameter of the bolts، وال DC هو core diameter of the bolts. بما أنه الدايمتر مال دايمتر الشفت هو 500 ملم، إذن عدد البراغي يكون عندنا 4 براغي. بالcircular diameter of the bolt D3 أو D1 يساوي لنا 3D، قطر خطوة البراغي هو 3D، ونطلع القيمة مالته بهذا الشكل. بعد ما طلعنا قيمة هذه القيم، يبقى نحتاج احنا نطلع الكور دايمتر من هذه المعادلة، معادلة الشير ستريس، ونطلع قيمة الكور دايمتر. فنعوض عن القيم هنا بالمعادلة، كل القيم موجودة عدا الدي سي اللي هو الكور دايمتر، فيطلع لنا يساوي هذه القيمة. هذه القيمة لازم ناخذ الستاندر مال البرغي، فنروح للتيبل 11.1 11.1. زين، نجد مقابل هذه القيمة أقرب قيمة للدي سي 11.25 هي القيمة 11.546 ملم، اللي السايز M14 والنومينال دايمتر 14. إذن أوجدنا الأبعاد للبولت. يبقى نحتاج أنه نتحقق من الكراشنج ستريس للبولت، فنجي نطبق معادلة الكراشنج ستريس. الأبعاد كلهم موجودة، احنا نحتاج نطلع قيمة الكراشنج ستريس الناتج من التورك بوجود هذه الأبعاد. فنجي نطبق هنا مع المعادلة مالتنا، نعوض ونطلع لنا الكراشنج ستريس، يطلع لنا 8.52 ميجا باسكال. هذا هو أقل من الكراشنج ستريس المعطى بالسؤال اللي هو 70، وبالتالي يعتبر تصميم البولتس آمن. من هنا نكون احنا انهينا تصميم الفلنج كوبلينج كاملة. نأخذ مثال آخر. Design and draw a cast iron flange coupling for a milled steel shaft transmitting 90 kW at 250 RPM.
The allowable shear stress in the shaft is 40 megapascal and the angle of twist is not to exceed 1 degree in length of 20 diameters. The allowable shear stress in the coupling bolt is 30 megapascal, the crushing stress on the bolt 70 megapascal, the shearing stress on the cast iron 40 megapascal, the shearing and the crushing stress for the key material are 48 megapascal and 110 megapascal. هذا السؤال أيضا نريد من عندنا تصميم فلنج كوبلينج، لكن هالمرة مو بروتكتيف، غير مغطاة، معطينا القدرة، معطينا عدد الدورات، معطينا الشير ستريس للشفت، ومعطينا هنا أيضا الزاوية الالتواء اللي هي درجة واحدة لطول 20 دي دايمترز، يعني لكل 20 دي، إذا طول 20 دي الالتواء يكون درجة واحدة. ومعطينا أيضا بقية الشير ستريس المسموح به للبولت والكي والكاست ايرون. إذا احنا نبدأ أول شيء بتصميم الشفت. تصميم الشفت design of the shaft نبدأ به بالشكل التالي. أول شيء نطلع التورك من الباور، تطلع لنا قيمة التورك بهذا الشكل، هذه القيمة مالته. زين، من هذه القيمة نطبق معادلة السترينث للشفت، نوجد قيمة الدايمتر. هذه أول قيمة للدايمتر طلعناها، دايمتر مال الشفت اللي طلعناها من معادلة السترينث. أيضا لدينا معطيات بالسؤال ممكن نستخدمها لإيجاد دايمتر مال الشفت بواسطة الصلابة أو الجساء. فعندنا معادلة الجساء بهذا الشكل، الأبعاد كلها موجودة تقريبا هنا. نعوض عن القيم، ننتبه أنه الزاوية بالراديان حولناها بالبداية، والL 20 دي 20 مرة الدايمتر، فيبقى فقط الدايمتر مجهول. نعوض هنا عن القيم، نوجد قيمة الدايمتر، يطلع لنا 78. صار عندنا قيمتين للدايمتر، فاحنا ناخذ القيمة الأكبر، وهذه القيمة الأكبر نقربها لمن؟ للستاندر، نقربها للستاندر. ف 78 الأقرب هو الستاندر 80، نكون أوجدنا قيمة الدايمتر. نجي الجزء الأول بالفلنجر اللي هو ديزاين فور هوب. أيضا عندنا دي كابتر يساوي لنا 2 دي، هذه من مخطط الستاندر للفلنج كوبلينج، ونطلع الطول أيضا 1.5 دي بهذه القيمة بهذه الطريقة. ونجي نتحقق من قيمة الشيرنج ستريس من معادلة التورك، ونعوض عن القيم كلها، نطلع قيمة الشيرنج ستريس، تطلع لنا 4.56 ميجا باسكال. هذه القيمة أقل من القيمة المعطاة في السؤال اللي هي عندنا 14، فبذلك نقول the design for hub safe، تصميم الهب آمن. الجزء الآخر هو design for key. من الجدول 13.1 نوجد أبعاد الكي. إذا كان عندنا الدايمتر مال الشفت 80، فنوجد إنه الدبليو تساوي لنا 25 والتي يساوي لنا 14، والإل احنا استخرجناها من قيمة طول الهب اللي هو L يساوي لنا 1.5 دي، فعندنا 120. زين، يبقى إنه هذا الكي لازم نتحقق من الشير ستريس والكراشنج ستريس الناتج من هذه القياسات. فنبدي بالشيرنج ستريس، معادلة التورك، ونطلع قيمة الشيرنج ستريس، تطلع عندنا قيمة 28.7 ميجا باسكال.
أيضا نطبق معادلة الكراشنج مرة ثانية. زين، ونوجد قيمة الكراشنج ستريس. هسه نشوف الاثنين الشيرنج والكراشنج هن أقل من القيمة المعطاة بالسؤال، وهذا يعني أنه the design for key is safe. تصميم الكي آمن. الجزء الآخر عندنا design for flange. الانر diameter للفلنجة سوينا 2D إنه هو الأوتر diameter للهوب، وقيمة التي في thickness للفلنجة وسوينا أيضا بهذا الشكل. هاي المعادلة مالته. يبقى نتحقق من الشير ستريس الناتج من تسليط التورك بوجود الأبعاد. نوجد قيمة تي سي أو الشيرنج ستريس للفلنجة أو الناتج من التورك، ساوينا 2.14 ميجا باسكال. هذا هو أقل من القيمة المعطاة اللي عندنا هو 14 ميجا باسكال. إذن the design for the flange is safe. إذن تصميم الفلنجة هو آمن. يبقى عندنا بعد نحتاجه أيضا هو الأوتر diameter for flange. هذه المعادلة مالته تطلع قيمته 320 ملم. نكون كملنا تصميم الفلنج. الجزء الأخير عندنا design for bolt. نفرض أنه D1 هو nominal diameter of the bolts والDC هو core diameter of the bolts. بما أنه عندنا الشفت قطره 80 ملم، نفرض عدد البراغي 4. بعد ما فرضنا نطلع قيمة pitch circular diameter of the bolt D1 تساوي لنا 3D. نطلع القيمة مالتها. بعد ما طلعت لنا هذه القيم نحسب قيمة الكور دايمتر من معادلة التورك ماكسيموم اللي هي هذه المعادلة، لأن كل الأبعاد موجودة عدا الدي سي الكور دايمتر ما موجود. نعوض عن القيم، نطلع قيمة الدي سي يطلع لنا 17.5 17.5 ملم. هذا نروح للجداول جدول 11.1 ونشوف أقرب ستاندر إلى اللي هو دي سي 18.933 ملم. بالمقابل السايز مالته M22 والنومينال دايمتر 22. بعد ما وجدنا الأبعاد والعدد وأبعاد البولت، نجي نتحقق بالنسبة للكراشنج ستريس الناتج من هذه الأبعاد نتيجة تسليط التورك. فنعوض في معادلة الكراشنج ستريس، نوجد قيمة الكراشنج ستريس يطلع لنا 16.3 ميجا باسكال. هذه القيمة كراشنج ستريس هي أقل من القيمة المعطاة بالسؤال اللي هي 70 ميجا باسكال. إذا نقول the design of bolt is safe. تصميم البولت آمن. شكرا لإصغائكم، وإذا يوجد أي سؤال أو استفسار ممكن كتابه بالتعليقات، وشكرا جزيلا لكم.